بلا ما نطول عليكم ناخذ مكالمة. الو نعم. الو. الو. نعم سمعتك. كنت نسمع فيك احلام، تفضلي. اخويا انا عيطت باش نقول لك انا هاد العام صاري problème مع هادي l'ex. وشنو هو؟ كنت en couple مع واحد هكذا يقرا معايا في la fac. شحال في عمرك برك باش نعرف برك؟ في عمري 21 سنه. 27؟ 21. اه 21، سمعت 27، الله يبارك. 21 سنه، ايه. اه كنت معاه en couple هكذايا، كانوا يقراو معانا بنات ولاد هكذايا، وهذاك شو حبوا يديروها بيناتنا. وبعدك مرة ما حبسنا هكذايا، حاصل جوزت عام كحل في الدار، المشاكل منا. طاحت معايا وحده ما كنت على بالي بلي كانت عينها فيه ولا. وجات ليا قالت لي شفتك بلي عندك مشاكل هكذا، هاي لك الحبة منا. بعدك قالت لي وفيها دراهم كبار، قالت لي احنا ما علينا غير ندوها عند الناس، الناس يعطونا دراهم. انا ما نكذبش عليك. هادي شيطان، هادي جرة قبر، هادي وش بيها هبلت؟ هاني نقول لك la vérité خويا. جرة هادي اللي كي تحكي عليها، الله يحفظ ويسترنا، ايه. راك فاهم كيفاش؟ ومن بعدك ما داك انا ما نكذبش عليك، انا تبعتها واسمها كنت نروح معاها وهكذايا. بعدك واحد النهار عندي واحد l'ami ديالي هكذا في فيسبوك، بديت نحكي له، قلت له خويا voilà وشوف واش راني في المشاكل وهكذا. بعدك هو déjà هو في دولة وهكذايا. قال لي انت مهبوله، قال لي وش بيكي، قال لي البنات هادو ما يغيروا، قال لي بالك تلقايها متفاهمه مع واحد بوليسي دارتها لك بالعاني حبت تشريها لك، فهمت كيفاش؟ ومن بعدك en fin de compte كيما كان الحال، كانت حابة تشريها لي على جال من هذا السيد اللي كنت معاه en couple. تسمى كانت واجدة باش تبعتك الحبس يعني على جال هذا الانسان. voilà. بصح حبيت نسقسيك. نعم. انت يعني puisque راكي في la fac الله يبارك وقاريه ما شاء الله، يعني ما جاتكش anormal؟ يعني قالت لك هاكي l'ex نبيعوها كيف كيف، جاتكش يعني؟ انا والله يا خويا قلت لك العبد كي يكثروا عليه المشاكل اللي ما يشوف والو. كنت ما نضويش. لمن كنتي تبيعي؟ نعم. لمن كنتي تبيعي؟ كنا نبيعو صحاب la fac اللي قراو معانا، اللي هكذا منا les troisième année، les première année جداد. oui، de toute façon قبل ما تزيدي تكملي في الهضرة تاعك، يعني باش يكون في علمك باللي c'est une émission qui est très très écoutée في l'Algérie، باش يكون في علمك. يا خويا خليهم خليهم، انا هاد ماشي تما باش نفهمك باللي facilement la voix تاعك elle est reconnaissable. حاب يقول les collègues تاعك ولا الناس اللي يقراو معاك ولا الناس اللي يعرفوك ولا الناس la famille، هذه تما باش تكون في علمك برك باش ما خويا هما اصلا كاع سامعين وهكذا. انا والله غير تما شغل على نيتي عييت انا على جال البنات كامل. لا لا، فهمتك. على البنات كامل هادو كيما يقولوا باش ياخذوا عبره و c'est vrai باللي المدخول ساهل، يعني فيها دراهم كبار، يعني c'est vrai. هي كي تروح تشوف اه. وانت مين كنت تجيبيها؟ هي كانت تجيب لك هذه الطفلة؟ هي قالت لي، هي على حسب ما كانت تحكي الطفلة هذه عند تعرف واحد باباه ديواني، هو كان يجيب لهم. déjà باباه السيد هو اللي كان يجيب. معليش معليش، هادو يعني كيما نقول لك واش كي تحكي كاع، يعني كيما يقولوا على حساب الناس واش تحكي، يعني ماشي هي الحقيقة يعني. هذه هي. ماشي هي الحقيقة، يعني على حساب الناس واش تحكي، والناس تحكي بزاف والناس تزيد عليها بزاف et ainsi de suite. واش راح منين يجيبوها الله اعلم. صح، ما عندنا ما نديرو، هذه هي البلاد. معليش، على كل حال وانت يا اخي على بالك باللي حاجة ماشي مليحه. انا حبست خويا، والله غير حبست. عبالك شغل j'étais à peu près كنت قادرة نكمل في هذيك الطريق، ما داك جبدت روحي. ما شغل لحقت période وين كانت حتكون aller sans retour، parce que impossible تجبد روحك من هذاك ال milieu وكلش. صح والله غير الحمد لله ربي قدرني وجبدت روحي. ربي يغفر لك ان شاء الله. ان شاء الله. هذا واش نقدر نقول لك، c'est très très mal تاني de la consommer. وانت كنتي ت consommer فيها يعني؟ non، jamais. تبيعيها بصح ما ت consommer هاش؟ jamais. انت ديتيها 50 سنت، يعني انت ديتيها الباتشينو. هذه c'est la seule chose اللي ما درتهاش. جميع واحد هكذا نحكي. علاش ما درتيهاش؟ ما على باليش، انا كنت هكذاك. علاش؟ كيف هكاك؟ donc pour quelle raison ما بعتيهاش؟ ما كليتيهاش؟ انا هكذاك ما على باليش جو ما عندك مبادئ، يعني c'est à cause de المبادئ تاعك، يعني par principe ما حبيتيش تاكليها؟ ما على باليش، déjà انا les principes ديالي ما كانوش هكذاك، genre c'était une période noire، ما كنتش كاع نشوف فيها. ما كنتيش واعية تما، ما نقدروش نلوموك، يعني كي تقولي لنا هكذا باش ما نلوموكش. لا لا، كنت على بالي بلي حاجة ماشي مليحه. واش كنت ندير؟ genre c'était الطفلة كانت تبيعونا معاها وانا هكذا وكلش، وكنت نشوفها هما. شحال كنتي تدي انتيا؟ يا خويا ما تجي ما تفكرنيش، نرحم على والديك. معليش، راكي حكيتي لنا كلش ب les détails. هذه تلفت لك، شحال كنتي تدي دراهم؟ شحال كانت؟ هي كانت تبيع des paquets تاع 26، تاع 26 حبه، كانت تبيع 150 على الحبه، كنت ندي 80 الف على الحبه. Eh ben، وشحال كنتي تخرجي؟ كنتي تخرجي بشحال هكذاك في الشهر ولا في السمانه؟ Ça dépend donc les revendeurs، ça dépend اللي يشرو، ça dépend. كنت ما كيما هي، parce que كيما هي كانت تلحق. La boîte شحال فيها؟ 26؟ اه، un paquet. انت تدي 80 في الحبه؟ اه. تسمى كنتي تدخلي طب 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 2 ملايين، 2 ملايين و80 الف normalement الى حساب تاعي مليح. هي كانت تلحق حتى ل6، هي كانت تلحق حتى ل6. واش درتي بهذوك الدراهم؟ والله غير واش نقول لك خويا، راح غير في تمسخير، خرجات منا حوايج تما دي كيما يقولوا des futilités، والله غير des futilités. ندمت على كلش، والله غير ندمت. انت autant qu'une personne اللي كنتي impliquée personnellement في هذه الامور، واش عندك حاجة تقوليها les jeunes، باش شنو الناس راهم يسمعوا فيك والبنات راهم يسمعوا فيك والرجال راهم يسمعوا فيك، شنو الحاجة اللي تقدري تقوليها لهم، يعني باش تنصحيهم؟ et c'est ton devoir apparemment. Voilà، مهما تكون المشاكل اللي عندكم، مهما ال problème اللي يكون عندكم، ما تدوروش للعبد، دوروا لربي. ما تشكوش للعبد، parce que العبد يبوسيكم الحاجة ماشي مليحه، يقول لكم هذه تنساي. والعبد كي يكون عنده مشاكل جو ماذا به ينسى، يحوس غير الحاجة هكذا اللي تخرج المشكل ديالو. au lieu تروحوا للعبد، روحوا لربي، صلوا، قراو القران، ولا ربي ما يخليكم. سبحان الله، كي نسمع هكذاك يعني نقول impossible هذه الطفلة كانت تبيع l'exta. ايه يا خويا، كما يقولوا خلي البير بغطاه. والله غير حصل، الحمد لله، والله غير الحمد لله على ربي جبدني مع هذاك ال milieu. ان شاء الله، الحمد لله. كيما يقول لك، maintenant كي راكي consciente باللي هاد الامور يعني c'est très très mal، كي راكي maintenant راكي واعية باللي واش درتي c'est très mal، كي راكي واعية باللي يعني ما تزيديش تعاودي تولي لهاد الامور، نطلبوا ان شاء الله ربي يغفر لك ان شاء الله، وزيد من الفوق ربي يهدينا ويهديك ان شاء الله. هذا واش نقدر نقول لك، parce que c'est très très mal ce que tu as fait، c'est يعني حاجة ماشي مليحة بزاف يعني. والله على بالي خويا، والله على بالي. هذا واش نقدر نقول لك، يعني ما c'est vis-à-vis ربي سبحانه، vis-à-vis للقانون، vis-à-vis la responsabilité اللي عندك على les jeunes، ها يعني حاجة يعني واعرة بزاف. ولكن معليش، واش حبيتني نقول لك؟ ان شاء الله تولي لعقلك. واش نقدر نقول لك؟ ال choc حكمني، يعني حبيت نسمع اغنية تلفت لي. انا قاعد كي نسمع هكذا نبدا ن imaginer روحي تزوجت، ما نقول لها مرتي يعني صرحيني، يعني وشنو عندك حبس حبيتي تقوليها لي؟ تقول لي oui، je vais te dire quelque chose، يعني وشنو هو le secret تاعك؟ Voilà، كنت نبيع لك c'est-à-dire كنت بعطى فيها 26، كنت فيها 80 الف. يخبطوني على الحيط. عاود لي الغنية، عاوداني من الاول. خبط روحي على الحيط ومن بعد عاود لي الغنية، عاود لي. Oui. لا لا، نسمع الغنية هذه تريحنا شوية.